كنتمنى هاد الناس هادو ولا هذاك ما يهزوش هاد ال live يلوحوا. الهربه مع السي الفقي الهربه. المهم الخوت، شوف اللي شاف هذا الفيديو دير j'aime و partager ونبداو الفيديو الخوت. سلام. مسح الكاميرا بنتي، مسح الكاميرا، كتباني مضبه. واه الكاميرا هكا دايره. مسحي الكاميرا. صافي. راكي مضببه. مسحتها، مسحتها السي الفقيه. مسحيها الله يرضي عليك، مسحيها. ها. هاك هاك كتمسح، هاك هاك. دابا عاد بنتي. هاكاك دابا عاد بنت. شحال في عمرك بنتي بعدا؟ 24. انت ما بايناش عليك 24 انت. علاش نكذب عليك؟ ها؟ 24. وبعدا كتسيفوا في الفيديوهات، دابا راكي جالسة بديك الزيف رازماه على راسك. لا لا، انا كاع ما راميه وفي الفيديوهات. الفيديوهات؟ عندي ال page ديالي. ايوا راني داخل ليها، عاد تقولي انت دخل، راني دخلت ليها، راني نشوف الطيري. oui كاع ما راميه انا كاع الشاب الفيديوهات. لوها مالكي؟ لا لا، كذبتيها، ها كذبتيها، كاع ما كندير تيك توك. انا كنت déjà طلعت معاك وكنتي هبطتيني، ما عرفتش علاش. ما تقوليش طلعتي معاك ولا ما طلعتش معاك، انا ما كنعرفش داك باش تغديت البارح، اليوم نسيت باش تغديت. واش طلعتي بغيتي السيده؟ بغيتها. شحال في عمرك؟ 29. 29 عام؟ 29. وريني اسبانيا من الشرجم. والله حتى في اسبانيا. وريني اسبانيا من الشرجم. خاصني نخرج برا. اه وريها لي. قولبنيش انا. واخا. هاي هاي هاي. دور الكاميرا، دور الكاميرا، دور الكاميرا. اسبانيا لا. هاد الزنقة باتيه ماشي في اسبانيا ونادي. اسبانيا ولات. هادي اسبانيا؟ اه اسبانيا. دابا ليا السباته هادي. لا لا، اسبانيا والله حتى اسبانيا. لا لا سير رجع رجع رجع. نخرج لك انا نجي قرب على الضوء. قول لي اختي، أنا تعرفي عليه اختي؟ واش تعرفي عليه؟ اه واخا. رجع اخويا للدار، رجع للدار، هضر معنا الله يجزيك بخير. واخا. اجري ترجع على البيض. عندك سراج ولا لا؟ عندي عندي. وغادي بشوية عليك. هو كيتقرع علينا يا احول. يا رب انا خلقت هنا. هضر مع السيده، هضر معاه، هضر معاه، هضر مع السيدة تفاهم تا وياها. السلام عليكم. السلام عليكم. بخير. الحمد لله والشكر لله. شنو هما الشروط ديالك كي بغيتي هاد فين كاين الراجل؟ في اسبانيا؟ فين كاين في اسبانيا؟ النواحي ديال جيرونا. مزيان. انا فهمتي؟ كاينه في الاندلسيه. اندلسيه بعيدة شوية، ندخل الارض ما عرفتش فين بلاصة بالذات. كي في بغيتي هاد- غرناطة. ها؟ في غرناطة. غرناطة ما عرفتهاش بالذات فين بلاصة جات، ندخل نشوف فين بلاصة جات بالذات. ماشي مشكل، المهم يكون خدام وكيصلي ومتقي الله، هذا هو المهم. زيد. يعني يكون قلبه زوين، شي انت حاجة كتصلي؟ اخرى ماشي مهم. انت كتصلي؟ انا كنصلي الحمد لله. الله يقبل ليك اختي. امين يا رب. المهم من ناحية الزواج كتعرفي بداك المهم راكي déjà مزوجه. Déjà مزوجه. شنو هو الزواج بالنسبة لك؟ الزواج راه مسؤولية كبيرة، الواحد راه ما خاصو يتخليها حتى يكون قادر عليها. تا واش انت استاذ ديال ال physique ولا باغي تتعرف؟ انت شنو هي تهضر معاها في المفيد، تسولها الشروط ديالها شنو باغا، شنو كتقلب. راه قلت لها شنو هما الشروط ديالها، شنو دابا هما هي الشروط. غتلقي محاضرة، انت واش تهضر لا، معاها شنو الشروط ديالها وهي تسولك بغيت نعرف الشروط انا قلت لها ديالك. شنو بغيتي والله من ناحية يتقبل. كي بغيتي هذا الراجل، كي بغيتي راني قلت لك اهم حاجة عندي هو يكون ولد الناس، يكون كيصلي، يكون خدام شي وشنو بان لك خدمة فيه؟ يعني باش يقد براسو، يكون قد براسو، هذا هو المهم. المهم على مولانا، انايا نبغي بنت الناس تكون معقوله، يكون عندك direct، ما يكونش فيك يعني هاك ولا هاك. انا ماشي من ناحية انا مازال ما عنديش الوراق، ما باغي منك الاوراق لا حتى شي مشكل. حاجه، مع ولكن الوقت تكون معايا معقوله. راه وراق راه حنا اللي كنديروهم. هي حاجة واحدة اخرى من ناحية عندك خوتك، عندك خواتاتك؟ عندي خوتي وعندي خواتاتي. كتخافي مولا؟ ضروري. واحد النقطة نحطها لك هي الانسان، انا ما كنبغيش هادشي ديال الشوهه، والانسان اللي خاف مولا كاع ما يدخل اللايفات، يدوز من اللايفات. ولكن كنتمنى هاد الناس هادو ولا هذاك ما يهزوش هاد ال live يلوحوا، حيت لانهم كيلوحوا ال live ما فهمتي، كيلوحوا وعاكتوا لنا الشوهه، والحاجة المشوهه ما كيسرش فيها الله. حنا واخا يهزوا هاد ال live ولا يحطوه ولا يشوفني الاب ديالي ولا خوتي، كنديروا شي حاجة اللي خارجه عن القانون ولا شي حاجة حرام. كاينه راه يعني فعلا راه ما عادي كنديروش شي يعني. حاجة اللي هي خايبه، ولكن كنت déjà واحد ال live وانايا كنت بقيت ساكت فيه وما جاوبش على راسي وداير لي الشوهه بزاف، فهمت؟ لا انا بحال هذوك الاشخاص ما غاديش نجاوبهم، لحقاش انا عارفه راسي وعائلتي عارفيني، ما كيهمنيش الشيء الاخر، ماشي مشكل. كيفهم بزاف. شوف ولدي، اسمع ولدي، ما نهضر معاك. اول حاجة انا ما ضربتكش على يدك باش تطلع عندي، هذه الاولى، طلعتي بارادتك، هذه اول حاجة. ثاني حاجة، هاد السيدة اللي طالعه ولا الناس اللي كيطلعوا ولا الناس اللي كينقلوا، انا ما عنديش سلطة عليهم. كما سمعتوا الخوت، يعني السي الفقي عالم اخر، والله الا عالم اخر. كيطلعوا مع شي ناس راه في شكل، الناس راه ما تفهم فيهم والو.